أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. افتح عليك يا شيخ. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي رزقكم وما توعدون. احسنت يا شيخ. ما شاء الله. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم
Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi dzalika la'ibratan. Inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha. أأنتم أشد خلقا أم رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى
Masya Allah. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى وعملي إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا Masya Allah. Masya Allah. Hemat kali, hemat kali. ورأى